احسن commentaire عنده 200 كعبه diamant. OK الاولاد، بالنسبة ل Clip Claps راه باش نصير نهبط فيديوهات Clip Claps في ال chaîne الثانيه. اهوكا ال chaîne الثانية تلقاوه في description، ما تنساوش تعملوا abonner في وسطها وتفعلوا جرس التنبيهات باش نهبط لكم برشا فازات على Clip Claps. اهوكا ال chaîne تلقاوها في description، اعملوا abonner وصلوها ل 5000 abonnés و merci الناس الكل، I love you all. واليوم باش نكتشفوا مع بعضنا l'application الجديده، كيفاش صبينا منها، كي كل شيء باش نشوفوه مع بعضنا، كل شيء مش باش نخبي حتى شيء، كل شيء باش نشوفوه الاولاد في l'application، كيفاه تلمد نقاط، كيفاه معناتها تتعكعك منها كل يوم. ميرسي الناس الكل، يلا من غير ما نطول عليكم يلا نبداو في الشرح. OK رجلة، برشا عباد كذبوني وبرشا عباد قالوا راك فيزو كذاب، راك كذاب، راك بلعاط، وكل الكلام الزايد وكذا وكذا في التيك توك في اي بلاصة معناتها. باش نثبت لكم معناتها اي حاجة نهبطها راه ما تظلمش العباد، راهو اي حاجة تنجم تكون صحيحه اما انت ماكش ما تعرفهاش. انا نهبط لكم كان حاجة مزيانه، حاجة تحفونه، حاجة تعكعك منها، حاجة صحيحه. به شوفوا ما شاء الله قد عندي coins. انا كل ما كيما قلت لكم السر في الكود، اعطي الكود نتاعك لاصحابك، كيما تشوفوا كل واحد يبعث لك يجيك 200 coins. كيما تشوفوا انا بعثولي ارى عندي ما شاء الله 426 الف coins، ما شاء الله كانوا عندي 32 الف ولاو 426 الف coins. هذوما العباد الكل اللي بعثولي معناتها حاجة كبيرة، حاجة ما شاء الله عليكم، والله ما شاء الله عليكم، معناتها 426 الف في un jour ما شاء الله، معناتها حاجة غير عادية، معناتها نجم يجيبونا على الاقل 10000 كعبه diamant الولاد. باه كيما تشوفوا احنا جاتنا هاكا بعثت ال ID نتاعي اللي هو 83 65 68 24، بعث ال diamant، بعث 50 50 معناتها يجيو 100 كعبه diamant، وال50 القادمة تو ما وصلت. به حبيت نجرب بال50، اما بعد باش نجرب بال100 ان شاء الله. المرة الجاية باش نجرب بال100، نبعث بال100. به 50 تبعثت جو احلى جو. به succès avec succès. به كي ندخلوا ال Free Fire نلقاهم متصبوا، واضح خاطر احنا كيما تشوفوا جاتنا succès باش ندخلوا ال Free Fire باش نلقاهم مصبوبين وجوهم احلى جو. به باش نوريكم ال capture قد عندي diamant، قد كان عندي diamant. به وين ال capture d'écran باش نمشيو شفتوه قد عندي diamant، كانوا عندي 414 كعبة diamant كانوا عندي، شفتوه في ال capture 414 كعبة diamant. به شوفوا ال coins كيفاش. به ندخلوا لهنا نكتبوا، ندخلوا لل Free Fire نكتبوا ال ID نتاعنا كيما تشوف 6000 coins تصب 50 كعبه diamant، 1100 coins، ولا 11000، هذيك 11000 تصب 100 كعبه diamant. تكتب ال ID 83 65 68 24، هذا ال ID نتاعي. كيما تشوف ما نجمش نبعث كان مرة بركة في النهار، مرة بركة في ال 24 ساعة. أنا كما تشوفوا بعثت مرة بركة في ال 24 ساعة، ومعناتها ال diamant يوصل لك تقريبا بعد 24 ساعة، حاجة كيما هكاك معناتها جوكم أحلى جو. به شوفوا الولاد معناتها كل شيء واضح قدامكم. عندي 414 كعبة diamant في ال capture قبل ما تصبوا diamant، تويك عندي 514. به معناتها تزادت 100 قد شبين لكم معناتها l'application. صبيت من l'application وال application صحيحه، انه خاطر كي باش نصب من بلاصة اخرى، باش نصب من Shop de Game. شوف كي ندخلوا Shop de Game، شوف الاولاد ما تصبونيش قد، ما تصبونيش 100 كعبه diamant قد، non ساعات يزيدوك 20 كعبه diamant 30 هكاك. شفتوا باش نوريكم لحظة، نقيدوا ال ID 83 65 68 24. به كيما تشوفوا نعملوا انا لست برنامج روبوت. به كيما تشوفوا الولاد، به ننزلوا هكايا. به اريد تونس. كيما تشوف ما تصبوش معناتها 50 كعبه diamant قد ولا 100 كعبه diamant قد، لازم فما 10 كعبات زايدين، 5 كعبات. اما احنا عندنا قد 504، خلينا 415 414 ولات 514، هتا جو احلى جو. OK الاولاد كل شيء واضح قدامكم، معناتها كان عندي 414 كعبه diamant في ال capture ولاو عندي 514 تصبونا قد معناتها صبيتهم من l'application. اقسم بالله العظيم l'application صحيحه 100% والشحن قدامكم كل شيء، معناتها اش تحبوا اكثر من هكا؟ معناتها كل شيء وريته لكم، كل شيء صحيح. normalement قلت لكم معناتها شنو السر، قلت لكم السر على ال code، juste تعطي الكود نتاعك لاصحابك هكاو، كي اك الكود اللي تحل بيه على الاول تعطيه لاصحابك، واعمل السحب نتاعك مع 3 ل 4 متاع الليل. معناتها normalement ما تسالش تعذب، قوم 3 ل 4 متاع الليل، ابعث ال diamant متاعك وارجع ارقد. والله الاولاد حاجة. طيارة على الاخر، ما كذبت عليكم في حتى شيء، قلت لكم راهو ما تظلموش العباد، راهو برشا application ات صحاح، ما غير ما تكذبوني، ما غير ما تقولوا راك كذاب. اتفرج على الفيديو كامل وبعد اعطيه حقه الفيديو، مش ما تتفرجش عليه، اعطيه حقه، تفرج على الفيديو كامل، اعطيه حقه. وبعد كان ما عجبكش الفيديو، كان كذبت عليك في حاجه، اعمل dislike وتعدى. واضح؟ OK يا جماعه، ما تنساوش ال like وال subscribe، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.